الله، انت كنت ورا الباب ولا كيفاه؟ وانت وين كنت؟ انا راح نطبطب وانت حليت الباب. وعلاه تطبطب؟ شوف افهمني يا اصبر. علاه راك جايني يا خويا؟ جيت عندك انا نحتاجك يا صاحبي، نحتاجك، ما تقلقش، calmez-vous. حنا شوف لازمنا نتلموا باه نجيبوا حقنا، نجيبوا حقنا، لازمنا كامل نتلموا. واش رايك؟ واش تهدر؟ ها؟ حسبك تقول زين يديك نتلموا على هنا مفركتين حنا ولا مالك اخويا؟ هبط يديك. بس نفهمك دوك نشرح لك، تبعني بالعقل. حنا هنا الفوضاوي، هذا الفوضاوي. انا فوضاوي، انت دخلت جديد. احنا لازم نتلموا في بعضنا. انا راني من 62 وانا هنا اخويا، انا كاع ما تدخلش في مخي. انا على بالي ما فهمتنيش، دوك انت لازم نهبط لك القريصات والخشيبات. الخشيبات هذوك اللي قرينا بين بكري، كي تجي وحده تكسرها وكي تلمهم في بعضها ما يتكسروش، فهمت؟ حنا قد ما خشيبه باش نولوا اقوياء. مش حنا نعطيك مثل. مازال ما فهمتش دوكا، مازال ما فهمتش انت علاش جيت. حنا نتلموا كامل، انا درت جمعية، درت صفحة في فيسبوك ودرت جمعية. نتلموا ونروحوا البلدية باش نقدروا نواجهوا ال maire، في بزاف يخافوا منا يسووا لنا الوضعية، يسكنونا كامل في بعضنا، فهمتني à peu près؟ هذه اللي حنا كان بغينا نديروها بكري ما كناش باغيين نديروها، كان بغينا نديروها بكري نديروها، بصح حنا رانا هانيين. بصح كي ما درتوهاش طولت الحكاية. normal موالفين. لا لازم نبدلوها. انتم شوف هذو الديار، هذو الديار الزنق، الغبار، الطومبه فايته عليك، تكفروا على الزيت، تكفروا على السميد، ها électricité ساعة كاين ساعة ما كانش، الفوضى، واحد بيدو المال، التقربيع، الحس ما تقدرش تقيل. تسارح لك، تسارح لك. انا جيت حنا نبغوا المعيشة البسيطة هذه، حنا رانا عايشين هنا ما نخلصوا لا ضوء لا ماء لا كاع. هاني معاك، هاني معاك، هاني معاك، بس حنا بقاو حنا عايشين فوضى فوضى. انا اللي عايشها normal فوضى. شوف ترى بالك نريقلوها ونتلموا ودير. اسمع الغاشي راهم يسمعوا لك ليك يا بغداد، انت كي توقف معايا انت بغداد نكونوا قوة والغاشي يتبعوك هنا في الحي. هاي هيا مليكنا. شوف غدوه نتلاقاو في البلاصة اللي تفاهمنا عليها، متفاهمين؟ هيا بغداد ما تبقاش تصعب لنا في الامور فيها، حنا بيناتنا ما تفاهمناش تحوس نجيبوا حقنا فيها ما يقول مليح. هاي صاي، هيا ربي يعاونك. مريم ولا بنتها. هاي هانا تلمينا، هانا تلمينا، بارك الله فيك. هكذا هكذا رانا قوة هكذا، فهمتني درك؟ اي صح. شوف درك انا راح نديرها في la page. كيفاش قلت كنحليت page، شوف déjà رانا وصلنا 1K متابع. شوف درك ندير لكم live وانت حرك لنا البنديره بغداد، اعرف كيف تحركهم، لازم نكونوا قوة واحدة، وانا نصوركم live ودوك تشوف ديروا شعارات محترمه باللي رانا تلمينا، وانا نصورها. لو كان ما يجيش ال maire، ماشي غير ال maire، الوالي قادر يجي، ها هو جي والله. دوك نطلق لهم، انا نطلق لهم ولا ما يصرى لنا والو من بعد، ما يصرى والو، ما تخافش. انا بغداد انا نخطط، انا على بالي. اسمع صاحبي ما درناش النش، ما كان حتى نش. هاي يا جماعة ندير ولا ما نديرش؟ اسمع اذا عمت خفت، اذا عمت خفت، انا علاه لميتكم باش نهضروا الهضرة هذه. هاي روح بغداد، هاي هيا نديروا شعار، دير شعارات، اطلق برك، اطلقوا ما يعاودوا. الشعب يقول خاصنا الغاز، الشعب يقول خاصنا الغاز، الشعب يقول خاصنا الويفي، الشعب يقول خاصنا الويفي، خاصنا الغاز. الو واه رامي اسمع، رامي يقولوا الشعب يريد خاصنا الغاز، الشعب يريد خاصنا الضوء. الشعب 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 يقول خاصنا الروقار. قول لي راكم جايين دروك؟ ها؟ الشعب يقول خاصنا الروقار. الو واه على بالك انا اول كثير فيهم كاع حبوك وسي كاع جماعة، انا كثير وداير طربوش حمر، ما كاش اللي راه داير طربوش حمر. الشعب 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 راه مغبون. صاي مليحة راك مغبون. هاي ça va هكذا درك نروح نبارطاجي انا ونطلقها في les groupes، نعيط للجماعة، هذا يبارطاجي هذا يبارطاجي، وانتم عسوكم ما يجيش هاو يجي. حنا نستنوا ال maire هنا، سما في عود حنا اللي كنا نروحوا لل maire غادي هو يجي نجرجروه عندنا. هيا جرجر، هيا مليحة. نقول لك حاجة يا خاوتي، نقول لك حاجة. تزعقتها ليلة. علاه؟ غادي يدونا الا ما داوناش باربات. كيف باربات؟ خليه تاكتشو. بصح ما سبينا حتى واحد. وهذا وهذا اللي جا هذا شيكون؟ كيفاش يكون؟ هذا اللي جانا قال ندير حجاج. سيديك هذا قال انا حجاج، انا والله ما درت، والله فرق عليه وين راجلها راجلها. بصح حنا رانا نطالبوا في حقنا، بصح انا نطالب في حقك بالسلميه normalement. ما درنا والو، ما كاش ما قلت انا في ال live. هاو قلت ها بغداد، قلت خاصنا الضوء، خاصك الضوء انت؟ اسمع تخلص الضوء، ما خلصوا الضوء. اسمع عندك الحبس. اسمع انا شاف الحبس، عندنا الماء، كاين الماء وانا نسكت، خاصنا الماء. بصح انا نسكت. بغداد انا ما نجيبش الباي واي، انا ما نجيش الباي واي. بصح قابلته في ال live. يا انت كنت تهضر والله لا قابلته في ال live. لا كاين كنت داير احتجاج. اي غادي يجيب لنا حقنا، بس هذا غادي يجيب لنا حقنا. زينوا النية، زينوا النية، ما فيها والو، زينوا النية. بلا فمك انت déjà راك جايب الحومه الاخرى تدخلك، هذا شو دخله في الاخر؟ انت معانا؟ الفوضوي الفوضوي. شكرا على الحسن اللي زعما اللي كبرتوا بينا وجيتوا عندنا. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم. شغل هذه الخدمة هذه يعني تاع من وين ولا؟ بصح من وين انت هذه الخدمة اللي راك فيها كيما هاك؟ هذه راني 1801 2، ما نقول لك 1 ما نقول لك 2 ما نقول لك 3، المهم ما بيناتهم. هيا بديت هذه الحرفة هذه خلاها لي جدي، ماشي جدي اللي هو زعما بويا بو جدي، بوه بو جدي، ماشي بوه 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 صافي خلطها لي كاع، انا ما عرفتش شكون هو. تما حنا شجرة تاعنا كيفاه؟ الشجرة تاعنا شغل تبن فيها وتنوض نديروا العائلة هكا، شغل بو جدي الاول زايد 1800 هكا كيما انا قلت لك، وبوه صافي بو جدي اللي مات الاول تاع منو نحكي لك قرون صافي شوية. شحال راك خادم من الصباط تاع الجزائر؟ تاع شنو خادم صباط ولا؟ كون عندي انا حتى الجواره راهم يخيطوا عندي، حتى الجواره راهم يجوا عندي يخيطوا صبابيطهم، سمعتي؟ راني خادم زعما ما نقولكش تعرف ولا كرعين صغار كبار moyen ما كاش، كاين اللي عندها غير مسكين نخدموا غير فرده واحدة عندها غير كرعه واحد. ما هذا راكي تشوفيها في هذا القهوي، هذا couleur تاع flan تاع الشارع خادمه صباط، خدمتها المراة الشيبانيه، خدمتها راني عاقل كان عندها 18 عاود ولات 20 عاود من 40 عام عاود 50 عام تدرت 60 راهي عاد عايشه عندها 72 عام مازال تلبس. شو شحال تلبس؟ ومازال راه قاعد عندك، تلبس 28 مازال راه عندي، كبر عندي هذا. حنا نشكروك على هذا الروبورتاج، فتحت لنا القلب تاعك. الله يحفظك، حليت لك قلبي كرشي ظهري كلاويه دارنا. مرحبا بك اختي والله. ان شاء الله تصيب خدمة خير من هذه. لا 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 لا, لا معليش. عجبتك كيما هكا هذه الخدمة؟ Normalement الخدمة هذه مليحة الحمد لله، حلال، ربي يحفظك وانت عرفتيها. الله يحفظك اختي، خلصينا. شنو خلصت؟ حق اللي هدرتي معايا. حق اللي هدرت معاك خلصت. ها انا هدرت باطل اختي؟ وانا ثاني هدرت باطل؟ وني ولا دخلك انت راكي خالصة على هدرتك تاع انا ما خلاص تيجي عطيتك كاع المواضيع كاين تاع الحومه، شكون اللي ماشي يجي عندي شكون اللي ما شفني عندي ومن بعد غادي تروحي هاك. خلصيني اختي. بصح انا جيت نشوف الحالة تاعك، شفيتني جيت نشوف الحالة تاعك. انا لا لا مريض، شفيتك لقيتيني ميت متغاشي، الحمد لله اني بصحتي. اختي خلصيني الله يحفظك ولا ما يفوت الروبورتاج. الشعب يقول خاصنا الغاز، الشعب يقول خاصنا الغاز، الشعب يقول خاصنا الويفي، الشعب يقول خاصنا الويفي، الشعب يقول خاصنا الويفي. يا جماعة واحد ما يهضر، نهضر غير انا، خاطر دابا ما نخلطوهاش للرئيس البلدية. باهيه رئيس بلديه تاعنا. هذا هو رئيس البلدية. هي واش بيه؟ احنا ما فوتيناش على هذا. ما فوتيناش على هذا، كيف فهمنا؟ لا بصح انا نهار وقت انتخابات انا هذا باش تصويرته. سيد الرئيس، اولا وقبل كل شيء وبادئه البدع، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني المواطنين، إخواني المواطنات، الأحياء منكم والأموات، وراني لبيت النداء، وراني بصفتي رئيس البلدية راني جاي على رجليا حتى لعندكم لهنا. نعم يا شياجي، حقا أنه ما فوتيش عليا، ولكن الشياشة هي هكذا التحالفات، ومن التحالفات أنني هنا ممثلكم في البلدية. أنتم السياسة خاطيكم، السياسة نتاعنا حنا اللي دخلنا فيها، اللي دخل دخل واللي خرج خرج، وأنا اللي خرج مش معاه كاع. بصح حنا واش دخل التحالف؟ يتحالفوا بيناتهم. حنا نسحقوا المطلب تاعنا. خلينا نروح المطلب تاعنا، هما يحطوا الله يضبر راسنا. شوف ما يهمناش حنا، واللي يجي كيما خوه كيف كيف، حنا المهم طلب تاعنا يديروا هذا ولا واحد اخر، فهمت؟ هاي حنا الطلبات تاع الحي، حنا هذو الاراء تاعهم كاملة، انا نهضر ننطق عليها فمي، انا هو اللي نمثلهم، فاهمين؟ فاهمين. راهم يقولوا لك لازم ترحلونا في اقرب وقت، ولازمنا الويفي كي رحلونا ليه يدير الويفي، والديار اللي ترحلونا فيهم لازم يكونوا مناسبين. الشيخ المنحة كيفاه؟ المنحة ما تتقلقوش ايها الشباب، ما تتقلقوش، راها ما بين ما لحقت لنا ان شاء الله التعليمات، واصلا ماشي عندي انا، تنجم تكلف بالبيرو هذاك هو اللي راه مستكلف. المنحة normalement 100 300 ما تكفيناش، هي حقا normalement 1700 افكات كل واحد، يعني 4 بيوت وصالون، باش تفهمنا، 3 بيوت وصالون، ولازم قال لك الويفي، ولازم الماء كل يوم، لازم المواطن تحفظوا له الكرامة تاعو. هنا رانا عايشين مع الطومبات، وهنا رانا مسوفريين، صح ولا راني غلط؟ صح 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 صح. كاينه عنده الحق. وحنا رانا جايينكم بسلميه، كاينه ولا ما كانش؟ كاينه. راني سمعت وكل المطالب نتاعكم اللي قلتوها واللي ما قلتوهاش، وكل راني سمعتها، وانا راني من بينكم، راني غير خارج من وسطكم، ولكنه اعدكم ووعد الحر دين عليه انه في العهده نتاعي ان شاء الله ما بين ما رسمت روحي ان شاء الله بحول الله البترول غادي يدخل عندكم ان شاء الله. راه طلع، بما انه طلع كل واحد غادي نعطوه ال tuyau نتاعه ونعطوه الفايدة نتاعه ونعطوكم الغاز به بالرشوة. شا قلتوا لي ثاني اللي سمعتهم ثاني؟ صح، الزيكويات ما يكون غير خاطركم. الويفي كي تلحقوا ان شاء الله بحول الله لبلاصتكم نرصوكم تما ان شاء الله بحول الله، اللي يشعل التليفون ال connexion 100%. وعلى بالي انه انتم ما تطلعوش على القوانين وما تسمعوش الخطابات بزاف اللي كنا نقولوها. voilà، ماشي مشكل، انا نجيك البيرو وانا نمثلهم، d'accord سوا. انا نروح لا احنا تاني نروح معاك البيرو تاع عمي. لا نروحوا للبيرو. كاع رانا هنا. لا نروحوا كاع نجيو للبيرو. انا تاني نروح للبيرو. كاع des anciens. اصبر نفهمكم، كي نروحوا كامل للبيرو يولي احتجاج في البيرو. ايوا شتو بعجا غير لا بيناتكم وما راكمش متفاهمين، اتفاهموا ديروا ممثلين وروحوا عندي للبيرو.